يا اما نمشي نتقرب، يا اما تخوي المحل ولا ندعيك. قلت له انا السيدة وخلق هنا، فين عندي؟ انا عندي بنتي زايدة في 2000، ما عندي حتى واحد، اخويا تا هو ما عندوش مسكين وكل شيء. فين نحن كنا زايدين هنا وكابرين هنايا. المهم ياك مشى دعاني، ملي مشى دعاني ما تقابلت معاه، قبل ما نتقابل معاه هو يتلاقاني، قال لي شتي انت حتى هذيك الرئيسة ما تحكمش، كنت هي تمشي تتسعاي ما تعطيكش وقت. كنا كنسعاو بابا. حيت انت مرا فقيرة ما الله يبين الحق ان شاء قلت له الله. علاش؟ هذا الكلام ما خصوش يتقال، هذا الكلام هذا تيقولوا، هذا الكلام هذا هو غيحكم، هو غيحكم. بلاتي. انا بسيطه، اش غندير؟ نمشي نسرق، نمشي ندير شي حاجة خايبه؟ انا عندي الله، عندي بنيتي. وراه ارملة هذيك، راه راجلها ميت هنا في 2000، والبنيته راه عندها دابا كتقرا دابا في النادي، راه البنيته دابا عندها مسكينه الا ما 16 خرجتش ما سنة. كاينش اللي يعطيها، مسكينه واه. خويا ما عندوش بسيطه. حتى هو مسكين هاد تيفرش بحال هكايا. تا هو راه مريض. لا كانوا شي حاجة قديمة مسكين. مرته تيحطها. تاهي مسكينه ما بعيتاناش وكل شيء. فمن هذا تيقول لك انت تسعي كاع. والله اختي ما تنجلسوا على وليداتنا، شوفي حالتنا انت، والله اختي ما تنجلسوا على وليداتنا. نطلب الله وجلاله الملك الله ياخذ لي حقي منك. المدينة العتيقة تستغيث، وإلى حين إيصال صوتها إلى المسؤولين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الملك. الآن بغيت نعطي الكلمة للشباب المتواجد. امين. اسم ديالك؟ انت مولود هنا؟ زيادة وخلاص. كتقرا، كتخدموا، اش كدير؟ تنخدموا. خدامي خدامي. الخضرة مزيان. تنكذب باقي. تيبيعوا ويشريو بزاف الصباح يمشي. السلعة باقا. 5 الصباح كيمشيو لل marché يتسوقوا. 5 زام تنوض. باش يتعاونوا مع والديهم. شنو حتى نتوما حاسين بهذا المشكل اللي كاين؟ كثر بزاف اخالتي. الحل في نظرك شنو؟ ما بقاش. الاحباس. الحباس، وما بقاش يسد على عباد الله البيبان. هاد السيد كيهددنا. بغيتو تبقاو منكم لوزارة الاوقاف؟ منكم ليها. يبعد منا هاد السيد. يعني هاد لا النصاب. لا. تيبقى يخرج عباد الله، تيسد عليهم، تيلاوحهم. شنو هما الوالدين هنا وزايدين هنا يمكن كابرين هنا. تيديروا حوانت. وشنو وخارجين حوانت على برا، شي 5 ولا 6 دايرين حوانت. كيخرج الناس ويخرج الحوانت. هما الحيوطه كاملين مسدودين هنايا ومخرجين الحوانت من على برا. انا محلي دابا كيدعي كل مرة كيمشي عند القايد تيقول له راه هذاك المحل راه حل هو محل بقلب الفندق، ولا المحل الواحد اللي بقى اثبات عليه باش كيبان انه كان الناس ساكنين تما. وهذاك المحل كان ديال موت عزيزه ديال المراة عندي. الباب ديالو ديما القدام تيجي عندي تيقول لي ديك الباب واش محلول، ولكن عندي الشهود وعندي الناس اللي عارفين اللي كانوا ساكنين في هذاك المحل باقيين، وعندي شهود تيبينوا هذاك المحل كان ما عمره ما درتو انا، ماشي اللي حلو هو اللي حلو، كان محلول، ماشي هو اللي حلو كاع، كان محلول حيت كان ساكن. حل الباب اللي من الليل ولا عندي الواشي هذه ديال البيت هنا، بيت ندير البيع وتنبيع وتنشري، وحد الان دابا بهم داعيني وباقي الان تيطلعوا تيهبط عند سعد القايد باش يسدوا لي هذاك المحل، باش يسكت بعد واحد الافواه بغا يسكتهم، وانا ما غنسدش هذاك الباب حيت هذاك الباب من حقي، هو اللي غيبين لي البراءة ديالو، هو اللي غياخذ لي حقي، حيت هذاك المحل déjà كانوا فيه عباد الله ساكنين تما. كانوا ساكنين. وجرى عليهم وكانوا منهم مشاو صيفطهم للحبس باش يدير محلات تجارية تياخذ فيهم 1000 ريال الواحد، 4 الحوانت تياخذ فيهم 120,000 ريال في الشهر. وهنايا كيجمع هنايا تقريبا هنايا كاين 40 عائلة. هادشي هذا يكون فيه.